السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم نلقاكم كامل بخير وعلى خير. اليوم كما راكم تشوفوا حليت اليوم هاد المدلاعه، لقيتها صامته وناشفه، قلت علاش ما نديرهاش عصير. voilà خير من الطرمه، وانا هذا وين قطعتها بديت نقي فيها. bon انا دوك نكمل نقطعها كامل ونحي لها كامل العلفه اللي فيها هكا ونعاود نولي لكم. وانا راني كملت نقيتها كامل وقطعتها هكا مربعات، لازم العلفه كامل نحوها لها هكا ونحطوها هكايا ونميكسوها بدون اضافه لا سكر لا ماء. وانا بعد ما مكسيتو كما راكم تشوفوا نميكسوه مليح مليح. دوكا واش نزيدو له مغرفه تاع sirop تاع الرمان اللي هو grenadine، نزيدو له حق مغرف ولا زوج حسب الذوق. ونعمرو القرعة تاعنا ولا طاس ونطغروه يبرد مليح باش نشربو.